يا مرحبا شباب، شخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم عطلة نهاية الاسبوع، ال weekend، والجو شوية ساعة شمس ساعة غيوم، درجة حرارة 4، فقلت خلينا نروح اغسل السيارة واخذ لي شوية فرة هيك. تمام اخوان، هاي وصلنا لمحطة الغسل. غسلتها اول شيء هسه طبعا بالصابون شباب. يا شباب غسلناها، شلون طلعت؟ طلعت جدا جول. طبعا شباب مو اصور بالسيارة اني، خليتها بال park واصور بها بالكاميرا. هذول الناس يفوتون على بالهم اني من دول يقصون وصولات. يبغون للسيارة شيء يمنى يسرى، على بالهم راح اقص وصولات. شنو السالفة عمي؟ اليوم عطلة سيارتي هاي. تمام شباب، هسه بعد ما غسلنا السيارة خلينا نفرج شوي على هذا النهار حلو. هذا الكوخ يقدر واحد يحجزه ويسوي مشاوي، عنده مناسبة، المكان كلش حلو. وهذا هنا ملعب مال طوبة للقرية. وهنا هاي الحمامات، التبديل ملابس للملاعب. طبعا شباب ان شاء الله بالقريب هم اخذكم جولات بالقريات، بالحقول مال الحيوانات، ان شاء الله ان شاء الله. طبعا اخوان شلون حلو موقع هذا البيت، مباشر على النهر، كلش حلو. يعني الضوج حط لك كرسي وقعد على النهر، سناره يمك او صيد سمك، ماكو احلى منها. شباب شوف هذا بط، هذا ما شاء الله شو حلو، ما حد له علاقة به هذا ابد. يطير طبعا، كل هذا البط يطير. ما اروع هذا المكان شباب، كلش حلو، هدوء، منطقة مفتوحة. All the birds sing to